الغريب ان في بداية حياتي كنت بساعد اصدقائي الانطوائيين على الاندماج في المجتمع، ده في مرحلة ابتدائي واعدادي تقريبا. ما كنتش قادرة افهم ازاي حد يخاف ويتوتر من مجرد التعامل مع ناس غريبة او ناس عموما، لحد ما جربت الاحساس ده بنفسي. وزي ما قلت لكم اني كنت اجتماعية جدا في طفولتي، حرفيا ما كنتش بخاف اروح اتعامل مع اي حد، وكنت جريئة بزيادة في المدرسة خصوصا. والسبب في كده اني كنت الطالبة المتفوقة في المرحلتين، وكان الكل بيتعامل معايا على الاساس ده. طيب المشكلة ابتدت ازاي؟ طالما الدنيا كانت حلوة وتمام ومية مية؟ الكارثة بدأت لما نقلت من محافظة لمحافظة تانية فجأة. كان في أول أولى ثانوي، يعني كان عمري ساعتها 14 سنة. انا فاكره كويس قوي اول يوم دراسه، وقد ايه اني كنت اصلا من كتر التوتر ما كنتش اعرف اليونيفورم بتاع المدرسه، فلبست يونيفورم لونه مختلف، فزود الضغط والاحراج اكتر. واللي زود اكتر واكتر اني ما كنتش اعرف اي حد في المدرسه، ولا حد يعرفني، ولا حد حتى عرفني فين فصلي. وتحديدا من اليوم ده كانت نقطة تحول، من الطالبة المتفوقة الواثقة بنفسها حتى لو غلطت عادي مش مشكلة، ثقتها عمرها ما تتهز، لطالبة أصلا مهزوزة حتى لو متأكدة من الإجابة 100% عمرها ما هتجاوب وتغامر. طيب ليه كل ده؟ ايه سبب الأفورة دي؟ ما عادي ناس كتير بتنقل وتندمج طبيعي. هقولك اللي ما كانش طبيعي هو اني مش بس نقلت من مدينة لمدينة، لا، انا نقلت من اسرة لاسرة تانية خالص، من نمط حياة وطريقة لحياة تانية خالص. وكنت مطالبة اتأقلم، واللي زود الضغط اني اصلا النقل ده حصل غصب عني. طيب هشرح لكم. انا اتربيت وعشت مع بيت جدي الامي، خالاتي مثقفات جدا وبيحرصوا على التربية والتعامل السليم والاحترام، وجدتي كانت حنونة جدا عليا، الله يرحمها، ادعوا لها بالله عليك. لحد هنا كانت كل حاجة تمام. اللي حصل بقى في لحظة ما، قرر والدي وأصر انه ياخدني عنده في الثانوي. ليه؟ بصراحة بدون سبب، هو كان عايز كده. طيب انا ما كنتش عارفة اتعامل مع اخواتي ولا اهلي، لان ما كنتش متعودة عليهم اصلا. هتقولي لي هو ما كانش فيه زيارات؟ اكيد كان فيه، بس زيارات مؤقتة، يعني كل كام شهر يومين وخلاص. ما عشتش معاهم اكتر من اسبوع كامل متواصل. فالنقل ده من البيئتين دول سبب لي صدمة، خلتني انطوي على نفسي ومبقاش قادرة ولا عارفة اتعامل مع المجتمع. المفروض اسم الفيديو ده مأساتي مش معاناتي، بس احسها كلمة هينة على اللي شفته. طيب نرجع للانطوائية. بعد الاسبوع اللي قضيته بيونيفورم مختلف خلى كل البنات في المدرسة تبص لي بدون سبب، وده طبعا زود التوتر وقلل ثقتي في نفسي وخلاها توصل لأقل مستوياتها. حرفيا لما كان مدرس يسألني اي سؤال في المنهج كنت بسكت حتى لو عارفة الإجابة، اخاف اقول تطلع غلط البنات يضحكوا عليا، فكنت بتجنب الكلام واسكت وافضل ادعي في سري ان الموقف ده يخلص على خير. فاكرة في مرة كنت ماشية أنا وأختي، فوالدة زميلة ليا كانت جارتنا وقفتنا بتكلم أختي، وبدون مقدمات سألتني: ها عملتي إيه في المدرسة؟ مش انتي مع هنا بنتي؟ في اللحظة دي أنا ارتبكت وساهمت كده. مين هنا؟ لا لا لا، أنا أزهر. يلا دعاء نمشي. دعاء أختي كانت الشخصية الاجتماعية عكسي تماما، اللي تعرف كل الناس وبتتعامل مع أي حد عادي. بصراحة جيراننا لحد النهاردة بيفكروني مغرورة ومتكبرة وساعات عبيطة شوية، عشان لو شفت حد أعرفه بعمل نفسي مخدش بالي. ايه ده، هنا جارتنا هنا؟ لا لا مش هبصلها. ايه هي في فصلي؟ ما خدش بالي. في نفس الديسك؟ اهلا هنا، انتي معانا هنا؟ حرفيا ليا 3 سنين في نفس المدرسة، اخيرا خدت بالك. سوري. بعيدا عن الإحراج اللي عايشة فيه ده بسبب انطوائيتي الزايدة، حصل لي موقف كل ما افتكره بموت من الضحك. كنت مع أخويا الصغير بنشتري حاجات من السوبر ماركت، وأنا لما حد غريب يكلمني وفي مكان عام تقريبا مش ببقى سامعه، ففي ست قالت لي: حسبي ابنك يا بنتي. فرديت بتلقائية: حاضر. ولما ركزت ايه ابني، بصيت للست التانية عشان اقولها ده اخويا الصغير، لقيتها بتقول: انا عارفة اهل ايه دول اللي يجوزوا عيلة زيك في السن ده. في اللحظة دي انا ما قدرتش اتكلم، اصل هبان هبلة قوي، فما ردتش وسبتها تدعي براحتها على اللي جوزوني صغيرة بس. ودي نبذة بسيطة عن معاناتي مع الانطوائية ورحلتي في استرجاع نفسي قبل فوات الاوان. ولحد هنا شكرا ليك
بجد من قلبي انك كملت ووصلت للنقطة دي، وحابة اطلب منك طلب هيفرق معايا جدا لو كتبتلي نصيحة او وجهتلي كلمة تقولها لي لو الفيديو ده لمس حاجة جواك. مستنياكم في الكومنتات، وبس سلام.